منصة الانستجرام بتسمح لنا بوضع رابط واحد في البايو، وكمان ما ينفعش نحط رابط تحت البوست. فلو صاحب بيزنس وعاوز تروج لمنتجاتك على موقعك وصفحة الفيسبوك والجروب، أو منشئ محتوى وعاوز تروج لقناة اليوتيوب وصفحة الفيسبوك، أو عندك روابط أفيليت وعاوز تروج لها، في فيديو النهاردة هنتعرف ازاي نحط أكتر من رابط في حسابنا على الانستجرام. معاكم منى محمود. لو مهتمين بصناعة المحتوى على اليوتيوب والانستجرام والتسويق والربح من الانترنت، اعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس على اول لايك وشير للفيديو. يلا بينا نبدأ. هندخل على جوجل وهنكتب في السيرش لينك تري. هنضغط على اول رابط هيظهر لنا. هسيب لكم رابط الموقع في الديسكريبشن بوكس. هنبدأ نسجل حساب على لينك تري. هنضغط على ساين اب فري. هنبدأ نكتب الايميل. يفضل عدم استخدام الايميل الخاص بحساب الانستجرام. بعد كده هنختار اليوزر نيم، ممكن يكون نفس يوزر نيم حساب الانستجرام او اي يوزر نيم تاني متاح. وبعد كده هنكتب الباسورد وهنعيد كتابة الباسورد وهنضغط على ريجستر. بعد كده هنضغط على نيم وهنكتب الاسم. وبعد كده هنختار الكاتيجوري. هختار مثلا براند وإديوكيشن وهنضغط على I am not a robot وهنضغط على save details. عندنا خطتين، خطة مجانية وخطة مدفوعة ب$6 في الشهر. لو عاوزين تعرفوا ايه الفرق ما بين الخطة المجانية والخطة المدفوعة في لينك تري، هسيب لكم المقالة تحت في الديسكريبشن بوكس فيها كل التفاصيل، كمان كيفية الاشتراك. احنا هنستخدم الخطة المجانية. هنضغط على continue with free. هيتبعت لنا مسج على الايميل، هنضغط عليه وهنعمل verify email. بعد ما تفعل حساب لينك تري هنضغط على add new link. بعد كده هنبدأ نضيف الروابط. مثلا أنا عايزة أضيف الويب سايت، هكتب كده ويب سايت وهجيب رابط الويب سايت وبكده أنا ضفت أول رابط. هنضغط على add new link وهنضيف الفيسبوك بيج. وهنا كده ظهر لي الرابط التاني. نقدر ان احنا نضيف رابط تاني. هنضيف الانستجرام. نقدر نضيف اكتر من رابط. هنضغط على appearance. هنبدأ نحط لوجو. هنضغط على pick an image. هنبدأ نضيف اللوجو وهنضغط على save. وكده ضفنا اللوجو بتاعنا. بعد ما ضفنا اللوجو هنبدأ ان احنا نغير الثيم. في اشكال كتير نقدر ان احنا نستخدمها. البرو اللي مكتوب عليه برو ده تبع الخطة المدفوعة. مثلا هختار الشكل ده. اقدر ان انا اضيف اكتر من رابط. ممكن اجمع كل مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتي واضيفها هنا. اقدر ان انا احرك مكان الروابط واضيفها في اي مكان انا عايزاه. مثلا عايزة الانستجرام في الاخر. بعد كده هنضغط على شير وهنضغط على copy my link tree URL وهنروح على حساب الانستجرام. هنروح على البروفايل وهنضغط على edit profile وهنروح عند ويب سايت وهنعمل paste.
وهنضغط على submit وهنرجع تاني على البروفايل وكده اتضاف لي الرابط. ده شكل الرابط، هنضغط عليه هيظهر لنا هنا كل الروابط اللي احنا ضفناها. لو في اي استفسار سيبولي كومنت تحت الفيديو، وتابعوني على الانستجرام، ولايك وشير للفيديو، وانتظروني في فيديو جديد ومعلومة جديدة.